طيب مبدئيا ليه بدأت تظهر مطالب بتغيير حكومي؟ لأن الحكومة الحالية بالرغم من الإنجازات العظيمة اللي عملتها إلا إنها عندها إخفاقات في ملفات كتير. أولها هو ملف وأزمة اللاجئين، ملف بيتفاقم من فترة في مصر والحكومة متجاهلة تماما، مش بتتكلم عنه ولا بتقدم فيه أي حلول، رغم إن في عدد كبير من المصريين اتأذوا من الموضوع وطلبوا الحكومة بسرعة التدخل لتصحيح وضع أصبح بيهدد حياتهم. عندنا فيديو خطير، تعالوا نشوف إيه اللي حصل فيه وبعد كده نعلق عليه. احنا بنترمي في الشارع واللاجئين بيجوا يقعدوا في اماكننا، عايزين يرمونا في الشارع، بنتشرد. شقة ابويا وامي متوفيين، اترمي في الشارع اروح فين؟ ما عنديش مكان تاني ومعاش ابويا على القد، اروح فين؟ يعني انا اترمي في الشارع عشان اللاجئين يجوا يقعدوا مكاني؟ يرضي ربنا ده؟ وفي الاخر يقول قريه مش مدينه، قريه بأمارة ايه؟ انا معايا جواب من الحي من الهيئه الهندسيه بيقول ما فيش حاجه على الخريطه اسمها ارض اللي هو قريه. احنا بنترمي في الشارع واللاجئين بيجوا يقعدوا في اماكننا، عايزين يرمونا في الشارع، بنتشرد. ارض اللواء فيها كثافه سكانيه غير عاديه، اتملت صوماليين وسودانيين ويمنيين، بتتأجر الشقه ب 5000 و6000 و10000 مفروش، كل 20 واحد في اوضه، واوادي طرد مرفوعه، الناس اترمت في الشارع بعفشها، وناس مرفوع عليها اراضي. الناس كلها بتناشد رئيس عبد الفتاح السيسي بوقف تنفيذ الأحكام. زي ما حضراتكم شفتوا، الوضع اللي شفناه بالفيديو أثر بشكل سلبي على حياة ناس كتير في عدد من المدن المصرية اللي بتستقبل نازحين. كمان الوضع ده أثر في ارتفاع سوق العقارات ورفع إيجارات السكن بسبب تفضيل تسكين النازحين اللي بيقعدوا مجموعات كبيرة في أوضة واحدة وبالتالي بيدفعوا إيجارات أكبر، وهنا صاحب العقار بيفضل يسكن نازحين ويطرد أسرة مصرية زي ما شفنا بالفيديو. والنتيجة مشكلة اللاجئين في مصر بتتفاقم وسببت غضب كبير عند المصريين لدرجة إن في هاشتاج مكتسح السوشيال ميديا ومنصة اكس حاليا بيقول ان ترحيل اللاجئين واجب وطني. وطالما في هاشتاج اصبح ترند فده معناه ان في فئه كبيره من المصريين على مواقع التواصل بيتكلموا عنه، والفئه دي بتطالب بترحيل اللاجئين الاجانب من مصر، خاصه الشعوب اللي استقرت دولها وانتهت منها الحروب، بل ان البعض بيطالب بترحيل جميع اللاجئين حتى لو بلادهم لسه فيها حروب، لأن استقبال الشعوب دي معناها إن الحكومة المصرية بتدي ضوء أخضر للأطراف المتحاربة إنها تستمر في حربها وتقصف المدن السكنية، كأنك بتقول لهم اطحنوا في بعض واستمروا في حربكم وأنا من ناحيتي هفضلكم ساحة الحرب وهستقبل شعبكم عادي. إذا استقبال اللاجئين مش عمل إنساني، بل إنه أصبح ضربة في حق الشعوب دي نفسها قبل ما يكون ضربة لمصر، لأنك بالطريقة دي بتساعدهم على استمرار حربهم وتدمير بلدهم. لكن لما اللاجئ يرفض النزوح والخروج من بلده هيكون ورقة للضغط على حكومته بوقف الاقتتال، ده غير الأعباء الاقتصادية اللي بيسببها العدد الضخم من الأجانب بمصر واللي بيتجاوز 15 مليون أجنبي. فأصبح مطلوب منك توفر موارد إضافية ل 15% زيادة من تعداد السكان، وبالتالي أصبح في ضغط كبير على جميع الموارد اللي أساسا غير كافية للمصريين زي المية والغاز والبنزين والكهرباء والقمح اللي بنستورده سنويا، ده غير الشكاوى من احتكار الوافدين الأجانب لسوق الخضار والفاكهة وتخزين السلع الاستراتيجية زي السكر والخضروات وغيره اللي بيؤدي لارتفاع سعره. كمان أصبح عندك عدد ضخم من الأشخاص بيجيلهم مبلغ ثابت شهريا من الدولار من مفوضية شؤون اللاجئين، واكيد المبالغ دي بتتحول على السوق السوداء خارج السوق المصرفي الرسمي للدولة، واكيد ده بيدعم السوق السوداء، ده غير اتجاه عدد كبير من الاجانب للاتجار بالعملة والاضرار بالاقتصاد الوطني. طبعا ده غير خطورة التغيير الديموغرافي للمجتمع ومواجهة خطر الحروب الأهلية بالمستقبل. عشان كده ظهر هاشتاج بيطالب بعودة جميع اللاجئين لوطنهم، وأيا كان الكلام ده مظبوط أو لأ ما ينفعش الحكومة تتجاهله وتكون منعزلة عن الشعب أو تتجاهل كلامه، لأنه حاليا في فئة كبيرة جدا من المصريين بتطالب بشيء معين. على الأقل لازم تناقشوا الموضوع وتفتحوه وتتكلموا فيه وتردوا على الناس، لكن تجاهل الموضوع تماما كأنه غير موجود ده موضوع خطير وممكن يؤدي لاحتقان ونتائج عكسية، زي بوستات بدأت تظهر بتطالب بعدم التعامل مع محلات الأجانب وتطفيشهم، والأمر اتطور لخناقات وردود عنيفة على مواقع التواصل، وده موضوع خطير ممكن يتطور مستقبلا لعنصرية أو لحرب أهلية. وموضوع زي ده ما ينفعش أبدا تستقل بيه، لأنه كان سبب في تغيير حكومات كتيرة حول العالم، آخرهم حكومة جورجيا ميلوني رئيسة وزراء إيطاليا اللي نجحت في انتخابات إيطاليا لأنها وعدت بمنع وصول اللاجئين لإيطاليا. وعندك مثال تاني في منطقتنا على الكلام ده، شوف السعودية عملت إيه مع مهاجرين ولاجئين من أثيوبيا فكروا بس إنهم يدخلوا المملكة تهريب من خلال اليمن، حرس الحدود السعودي خلص عليهم، وطبعا منظمة هيومن رايتس اعترضت، لكن السعودية ما همهاش طالما بيحموا حدودهم. وهنا ما بنقولش إن استهداف النازحين أو قتلهم حاجة صح، لكن بنفس الوقت حماية حدودك وأمنك القومي لازم يكون فوق أي اعتبار. اللي حصل في مصر كان غير كده خالص، الحكومة سمحت بدخول أعداد ضخمة من اللاجئين أثرت بشكل مباشر على موارد الدولة، آخرهم أزمة انقطاع الكهرباء. صحيح أسعار المازوت والغاز زاد،
لكن طبعا زيادة أعداد السكان زودت الاستهلاك. في الفترة الأخيرة، الشهور الأخيرة والعام الأخير، بقى الحديث عن اللاجئين الموجودين في مصر نتيجة العلاقات التاريخية مع سوريا، مع السودان، مع ليبيا، مع اليمن. في كل الحاجات دي ابتدينا نتكلم على الأرقام ما بين 9 مليون رسمية إلى 15 مليون أو أكتر. في بلد زي مصر عنده مشكلة سكانية من الأصل، وعندنا وسط عملية تنمية معقدة ومكلفة وظروف دولية ضاغطة علينا بأشكال مختلفة. أنا رأيي في الجزء الخاص باللجوء بالذات، وإحنا عارفينه يعني نحسبه كم واحد، جنسياتهم إيه، الكلام من هذا القبيل، ولازم نحط هذا الموضوع في الإطار الدولي. وده أمر أشوف أن الدولة المصرية فعلا من المهم أنها تتحرك في هذا السياق، أنها تشرك المجتمع الدولي. عندنا اعتبارات تاريخية ومكانة مصر والعلاقات الاستراتيجية وغيره والعروبية وكل هذه الأمور مقدرة وبتفعل على مدار الساعة، كل يوم بتفعل في كل المنافذ المصرية. لكن فعلا احنا وصلنا اللي بيخلي دكتور عبد المنعم يقول ده، وانا بتفق معاه في هذه الجملة، نقل الموضوع إلى المجتمع الدولي وإشراكه في هذه المسألة، ان احنا أصبح النهاردة عندنا ريكورد عددي مش موجود في أي دولة في المنطقة. يعني أصبحنا النهاردة عندنا خزان بشري ما هوش قليل. فعلا كسرنا حاجز 10 مليون بكتير، حتى الأرقام الرسمية وصل ل 13 و14، الأرقام غير الرسمية بتعدي 16 مليون. كل هذه الأمور تمثل عامل ضغط كبير جدا على إمكانيات الدولة المصرية، والرقم ده مش موجود في أي منطقة في العالم. لو المقارنة مع تركيا وسوريا، وهي دولة جوار مباشر، قفلت الحدود بعد ما وصل السوريين إلى 3 مليون. 3 مليون قفلت الحدود مباشرة والتفتت إلى المجتمع الدولي وبدأت يعني تساومه. كمان الحكومة عندها تحدي كبير تاني، وهو مواجهة أزمة وانخفاض قيمة الجنيه ومواجهة تضخم الأسعار، لأن كل ده عبء على المواطن، وده الملف الأساسي اللي يهم الفئة الأكبر من المصريين، وهو حل مشكلة التضخم بالأسعار بأي شكل. وهنا في معادلة معروفة لازم تتعمل عشان تقلل الأسعار. زود المعروض من السلع بحيث يكون أكبر من الطلب. طيب أنت هتحقق ده إزاي وأنت فاتح حدود مصر لاستقبال أجانب من جميع الجنسيات؟ في سنة 2023 بس دخل لمصر أكتر من 350 ألف نازح من الاتجاه الجنوبي، وأكيد كل ده بيعمل ضغط على معدل زيادة السكان اللي هو أساسا في زيادة مستمرة. عشان كده أصبح في رأيين: رأي بقدوم حكومة جديدة عندها رؤية اقتصادية جديدة وحلول للمشاكل دي كلها، ورأي تاني باستمرار الحكومة الحالية في حالة إجراءها لإصلاحات فورية. هنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنسوش تكتبوا لنا رأيكم بالتعليقات، أنهي حل شايفينه أنسب الفترة الجاية.